كيف حالك؟ كيف حالك؟ بخير والحمد لله. بخير والحمد لله. من أين أنت؟ من أين أنت؟ أنا من باكستان. أنا من باكستان. من هذا؟ من هذا؟ هذا أخي عبد الله. هذا أخي عبد الله. ومن هذه؟ هذه أختي حبيبة. ومن هذه؟ هذه أختي حبيبة. كم عمرك؟ كم عمرك؟ عمري 5 سنوات. عمري 5 سنوات. أين تدرس يا عبد الله؟ أين تدرس يا عبد الله؟ أدرس في المدرسة الابتدائية. أدرس في المدرسة الابتدائية. وأنت ماذا تدرسين يا حبيبة؟ وأنت ماذا تدرسين يا حبيبة؟ أنا أحفظ القرآن الكريم. أنا أحفظ القرآن الكريم. كم جزءا حفظت من القرآن الكريم؟ كم جزءا حفظت من القرآن الكريم؟ حفظت 3 أجزاء من القرآن الكريم. حفظت 3 أجزاء من القرآن الكريم. بارك الله فيك. بارك الله فيك.